زدر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هذا الفيديو كنهديه للشعب المغربي في هذه العواشر المباركة مساعدة. كنعيد على الشعب المغربي كل من طنجة إلى القويرة وعلى رأسهم سيدنا نصره الله محمد السادس. كنطلب الله تعالى وتبارك يشافيه ويعافيه ويخليه نوار لذاك البلد. انا بعدا كنطلب من هذا المنبر ومن هذا المقام تاع فرنسا، يعني هذا الفيديو كنسجلو من الدار ديالي بمدينه فرنسا، مدينه اويوناكس بلاد فرنسا. كنهدي هذا الفيديو للشعب المغربي، عيدهم مبارك. نعاودها وتعاودوا ان شاء الله. وعلى راسهم محمد السادس نصره الله مالك المغرب، الله ينصره ولا ينصر عليه. كنطلب الله تعالى وتبارك وكنطلبه في كل يوم وفي كل صلاة وكل ما صام يوم عرفة وكل ما طاف في مقام رسول الله. كنطلب الله تعالى وتبارك ويستجب الدعاء وببركة القرآن العظيم يشافي يجيله الشفاء وعفاء ويخليه نوارا للبلد. كنطلبوا السامع يعني هذا الشيء كنقولوه من قلب الخاشع. الله يشهد عليه امام الله وامام الله نتحاسب عليه اذا كنقول هذا الشيء بالنفاق. كنبغيو ملكنا وإلا خطانا ملكنا. كنقول للشعب المغربي وكنقول للجاليه، راني كنشوف شي حوايج هنا في الجاليه راه ماشي هي هذه. كنقول للجاليه راه الا خطانا سيدنا من المغرب وخطانا محمد السادس راه شي يدخل على شي وراه شي ياكل شي وراه تشوف ولادك كيتشردوا ولا مراتك كتشرد وما تخدم. كنقول لاخواننا المغاربه المقيمين بالخارج كاينين ما نعممش كل شيء يمشيو يدخلوا سوق راسهم، وراه بلادكم راه هذيك راه انا بعدا عندي واخي ما كبرش عنديش الوالده. البلد المغرب امي ودوزت 37 سنه بمدينه فرنسا ببورغامبريس واويونا. 37 سنه مع يعني البلد ديالي ما عمري غننساه. راه هذاك راه غندور ونولي ليه. وانا من هذا المنبر كنشكر الشعب المغربي كله وكنطلب منكم ادعيوا مع سيدنا يشافيه الله انه الشافي العافي وبركه القران وبركه سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. الشعب المغربي كنقول لكم ديروا كي دارت نجاة عتابوا. هاد الحمل ما غيهزوش غير سيدنا والسلطه ديالو، غنهزوه كاملين. تنوضوا وتعاونوا كما دارت نجاة عتابوا. راك شفتوها فضحت شي حوايج، حتى حنا اللي كاين شي حاجه نفضحوها، اللي كاين شي حاجه نفضحوها. انا كندير انا كنشوف. انا بعدا في عمل التونة من عمل التونة حضرت مع واحد الرجل ونعم الرجل والسيد الرجال السيد العميد عمل التونة. حضرت معاه في 4 الجلسات. اقسم بالله ولا نجاملوا. يعني كيجمعنا عندنا 49 جماعه في عمل التونات. كيقولنا انا ما نحبش الجماعات يجوا عندي متخاصمين، خصني تتعاونوا باش تخدموا بلادكم وتخدموا وشوفوا سيدنا شنو قال لكم وشوفوا سيدنا امنكم ودار فيكم الثقه تخدموا بلادكم. انا تلاقيت مع سيدنا، تلاقيت مع السيد العميد 4 اللقاءات. اللقاء الاول طلبت عليه، اللقاء الاول السيد العميد اول خطره كنتلاقى بالسيد العميد في اجتماع. حنا 49 رئيس في جماعه في عمل التونات، وجلسنا وكل واحد كيدير الميكرو عنده، كل واحد كيقول اللي ضرورو على السيد العامل على الجهه ديالو. انا طلبت على السيد العامل الجهه ديالي قلت له سيدي العامل المحترم انا كنطلب منك 4 الحاجات كنطلب منك. دابا هاد الدقيقه اللي كنهضر معاك راه عندي الطريق الرابطه ما بين عين العيون وبني السيتن راه مقطوعه ونفذ لي الاوامر. وطلبت عليه لابيلانس قلت له ولا يعقل جماعه عين القدح بولاديه عين القدح ولاديه بعمل التونس ما فيهاش لابيلانس ولا يعقل. كيجيو عندنا المواطنين كيبقاو تما ما كيبقاوش يخرجوا. وعطانا لابيلانس طلبت عليه النقل المدرسي، عطانا النقل المدرسي. كنقول لاخواننا المغاربه الا بغاو يخدموا راه يخدموا. انا راني من الجاليه وراني دخلت من الجاليه ودخلت صوتوا عليا الناس ودزت في الانتخابات ودزت في المزليش في الانتخابات ودزت في المزليش. عندي كندير نائب الرئيس الثاني. يعني الحاجه اول حاجه دخلت ما كانش عندي النقل المدرسي سميتو الجهه اللي كنقول لك الرابطه ما بين عين العيون بين السيد دخلته ساعدني السيد الرئيس
ديال جماعه عين القدح. سيدنا الرئيس، السيد الرئيس ساعدني ودوزنا، دخلت الطريق، خدمت 3 الخطرات. والسيد العامل عطى الاوامر ديالو. جات عندي النقابه خدمت لي بهذا العام. وهذا العام اخر ما غندخل لفرنسا غادي ندخل لو 5 اوت. ولو 4 اوت كان عندي اللقاء مع السيد العامل. ما كانش هو غضب على السيد العامل، غضب على الرؤساء وعلى المعنيين بالامر ديال جوج ديال الجماعات. جماعه عين القدح، جماعه عين عيشه، عندهم شي طريق، عندهم مشكله. وغضب وخرج علينا، قال لنا خلينا في واحد المحل وعطى اوامر للديوان ديالو، قال له هادو ما يخرجوا من هنا تيخرجوا بالنتيجه. قال له وخرجنا، وفعلا عطى الاوامر ديالو وخرجنا بالنتيجه. شكيت انا على الطريق الرابطه ما بين عين القدح وحمويات، طالعه الحمويات غادي للحمويات، وتنفذت وتصوبت. عطى الاوامر السيد العامل، قال لهم ما تخرجوا من هنا تتصوبوا. واللي طلبنا على السيد العامل على بعدا هذا شهاده كان اديها فيه، وكنطلب من الله وكنطلب من سيدنا الى هذا الميساج يقدر يبلغوه لسيدنا يخلي لنا هذاك العامل، لان راني ما كنجاملش هذا العامل ديال البلاد. السيد العامل عمل التونت ما كنجاملوش، والله اقسم بالله ولا كنجاملو. الحاجه كيقول لك لابورت ديال اوفير، البيرو ديالي محلول، اللي بغى شي حاجه يجي عندي. ما عمر اول خطره كنسمع السي عامل كيقول لك هكا. يقول لك حضرت معاه بعض اللقاءات، كل لقاء كيقول لك الباب ديالي مفتوح، اللي بغى يجي مرحبا به. خدموا المواطن، سيدنا داركم عينكم باش تخدموا المواطنين، خدموا المواطنين. وهذا الشيء اللي غادي نقول. والشكر والحمد لله والشكر لله على هذا البلد اللي راني فيه. حتى انا نطلب من الله تعالى وتبارك، كما دعيت مع المغرب نطلب الله يستجيب الدعاء، كنطلب الله تعالى وتبارك فرنسا كلينا فيها 37 سنه انا عايش فيها، كنطلب الله تعالى وتبارك حتى هي قاعد الضرب ديالها، وحتى هي الام الثانيه. بلدي امي ما غادي ننساش، واخا عندي انا الجنسيه فرنسيه معليش، ولا اني بلادي هذيك راه كما كان الحال بلادي. راني وليت اوتريتي ودخلت للبلاد، دخلت للمغرب، وراني دابا في المغرب راني كندير النائب الثاني ديال الرئيس. والحمد لله كنخدم البلاد، يعني كنخدم الجهه ديالي كلها كنخدمها. وسيفتي كندير نائب الرئيس، وخا الرئيس كيدير فيا الثقه وراه عارفني، وحتى هو راجل طيب وراجل محترم، والحمد لله هذاك. وطلبت على السيد العامل اللي مازال كنطلب عليه، السيد العامل اللي طلب وراني طلبت عليه وقال لي راه عندكم مشكل العقار. كنطلب عين القدح هي الاولى وهي الاخيره، والتعاون معنا في ذاك العقار. السيد العامل المحترم، راك راجل في المستوى، وكتخدم العتب الشريفه، وكتخدم المصلحه العامه. والله اقسم بالله وغدا يوم القيامه يحيدوا لي من خير حاجه. ولا كنجاملك السيد العامل، انا حضرت في اللقاءات ديالك وسمعت اش كتقول. الا جاو الجماعات مغتاظبين ما كتغضب عليهم، ما كتخليهمش يدخلوا، كتقول لهم تصالحوا ديالكم سيدنا قال لكم ديروا هكا، ما قال لكم ديروا هكا. وكان نطلب الله تعالى وتبارك وهاد العواشر مباركين مساعد، ويدخلها على المغرب من طنجه الى القويره بالخير والهناء والرخاء والبركه والتيسير والشفاء لسيدنا، وننصر ذاك البلد. اللهم يا ربي بجاه قدراتك وعظمتك، وكل ما طاف وكل ما لبى وكل ما صاب يوم عرفه، اللي بغى يخرب المغرب، اللهم يا ربي خربوا في بدنه، عائلته ما دارت، خربوا في بدنه اللي بغى يخرب المغرب. والمغرب ديالنا مشكور، المغرب ديالنا شوف الحياه اللي فيه، كول دير اللي بغيتي، كول شرب الخيرات. ما كاينش بحال المغرب كاع، ما كاينش بحال المغرب. انا عرفت 37 سنه في فرنسا وما خليت حتى دوله، ماشي كنفشر، راني كنت كندير البيع والشراء، كنت ما كنتش كنفشر، ما خليت لا فرنسا لا هولندا لا الالمان لا بلجيكا. ما كاينش بحال الوطن الحبيب العزيز ديال الامه المغرب. وراه المغرب ديالنا نقول للشعب المغربي ونقول للعالم باسره، للمسلمين كافه، بلادنا بلاد الخير وفيها اولياء الله، واقسم بالله الا فيها اولياء الله. وهذيك بلاد عملت تونات راه فيها اهل الخير، تخرج منها دستور الهي نقولها ونقولها. انا الاصل ديالي حياني واخا ماشي جبلي، ولكني جباله اهل العلم قراو وجاو. انا كنت صاحب الفران بمدينه فاس، وكنت مجاور جماعه القرويين بفاس، يعني جباله دخلوا وقراو، وناس طيبين وداروا الصنعه وداروا قراو، وما خرجوش ولادهم في يعني فاسدين، وقراو. واهل القران وربي سبحانه الا هو عز وجل. يعني على ما حضرت انا هذاك العامل اللي عطاكم الله،
عطاكم ديك العامل عامله التونات، والله الله سبحانه الا وصفتكم انتم انا طيبين وصفتكم ذاك الرجل الطيب، وكنطلب من سيدنا يخلينا ذاك العامل، يخلينا ذاك راه كيخدم بصراحه كيخدم. ومن هذا المنبر كنقول كنشكر الدرك الملكي، وكنشكر الدرك الملكي، وكنشكر البوليس، وكنشكر الامن الوطني، ولئن هذا النداء كنعطيه يعني راه ما كنقدرش نعمم. الجاليه كنرغب على الجاليه راهم تصدع، راه تقارضت دابا، الجاليه تقارضت، وراه ولاو في الحقيقه ما نعمموش كلشي، راه بعد الدرك الملكي بعد ماشي كلشي، بعد الدرك الملكي وبعد لا بوليس راه كيتكرفسوا على الجاليه، وما كيعطيوش الحقوق ديالهم. هذا واقع، راه يعني كيدير الرادار. اقسم بالله الا انا قبضوني ما عندناش ندخل في التفاصيل شكون، الا شدوني غادي بالسرعه ديالي عادي، وشدوني وقطعوا، حتى قلت لهم انا كندير رئيس الجماعه، وديك الساعه طلقوني. كنطلب من سيدنا يعزز الجاليه المغربيه كما عزها الحسن الثاني طيب الله ثراه. اللهم يا ربي ارحم الحسن الثاني، كان دار له واحد العز دارها كبير، الله يرحمه ويوسع عليه ويجعله في جناح العليين مع الشهداء والصالحين. ومحمد الخامس رحمه ويوسع عليه ويجعله في جناح العليين مع الشهداء والصديقين، ويصلح لنا ذاك الولد، ذاك الشريف، ذاك العزيز اللي الشعب المغربي راه كله ظن فيه الخير. الامير محمد الحسن الثاني راه كيمثل الحسن الثاني. هذاك الولد يا سيدنا محمد ولدك راه كيمثلنا، كنشوفوه فيه الشوفه الحسن الثاني، راه كنشوفوا فيه الشوفه ديال سيدنا، وهو اللي غيكون ان شاء الله بقدره الله ولي العهد ديالك سيدنا، راه هو اللي كنشوفوه الشوفه ديالو، كنشوفوا الشوفه ديالي الحسن الثاني. الله شاهد علينا. وكنشكركم وكنشكر الشعب المغربي، وإلا خطأت في شي حاجه العفو والمسامحه، وعواشركم مبروكين، وتعاودوا كل عام وانتم بخير، ونطلبوا الشعب المغربي يكون زاهر ان شاء الله، وارحمنا الله تعالى وتبارك احنا على ابواب المطار، يعطيها لنا على قد النفع. اللهم يا رب ارحمنا بالمطار، يا اللهم ارحمنا بالمطار على قد النفع، وارحم امة مولاي محمد من شرق الارض ومغاربها. والله يقعد، ومن هذا المنبر كندعي مع فرنسا يقعد الضرب ديالها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وشكرا.